حفاظا على صحتهم. فإذا هذه المسألة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. فإذا هذه المسألة يمشي الإنسان إذا كانت الكعبة بأنها فارغة يدير الإنسان طواف النافلة ويكثر من طواف النافلة. أما إذا كانت مملوءة بالحجاج فمن الأفضل أن الإنسان يتخلق بآثار بهذا الخلق العظيم وهو الإيثار. فإذا إذا بقيتي لا يؤمن يبغي لأخيه بما يحب لنفسه. هل هناك سؤال آخر؟ واحد يوديك أسأله عن الدار ويقول السائل يسأل طواف النافلة هل له سعي؟ طواف النافلة ليس له سعي، 7 ديال الأشواط فقط، وليس فيه لباس الإحرام ولا أي شيء، ولا بد من النية، نية الطواف أن الإنسان ينوي نفسه لأنه غادي يدير طواف النافلة ويكون طاهر، لأن الطواف مثل الصلاة ويتقبل الله سبحانه وتعالى. كذلك هذه المسألة لا بد أن نوصي حجاجنا بأن إذا أراد الإنسان أن يعتمر على ذويه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من 3: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. ولهذا أننا لا يمكن، لأننا دخلنا بالتمتع لا نردف عمرة على عمرة، فلا العمرة نتركها حتى ننتهي من مناسك الحج. وعندما ننتهي من مناسك الحج على أنه لا بد أن نخرج إلى الحل إلى مسجد عائشة فنغتسل ونصلي ركعتين ونقول اللهم لبيك بعمرة على أم فلانة من فلانة وجيب دير لها العمرة. ولهذا لا نكثر من العمر، فلهذا الناس كثير من الناس يشوف العمرة ديال 2 ريال ديال الحافلة ولو كانت بثمن كثير راه ما غاديش يمشي الإنسان يدير عمرة، فيكتفي بهذه طواف النافلة ويهديها لأمه ولأبيه، وطواف النافلة له أجر مثل أجر العمرة. وهل في هذه الأم طيبة؟ لا لا راه من تجرع على الفتوى تجرع على النار. من تجرع على الفتوى تجرع على النار. الشيء اللي علمتونا اللي قريتونا الله يجزاك بخير وانت قريتينا ذلك الحاجة. السائل يسأل اش قلتي يا سيدي؟ هل يشعرون أن تعتبر الوالدتين يقول السائل هل يجوز أن يعتمر على أمه وهي ما زالت على قيد الحياة؟ فأقول أن الأم ديالك إذا كانت لها الاستطاعة، يعني ما زالت صحة جيدة الاستطاعة وكانت لها استطاعة مادية، فيجب عليها أن تأتي لأداء العمرة أو فريضة الحج. لكن إذا كانت مريضة ولا تستطيع فيجوز لك أن تعتمر. غادي تقول لي ما هو دليلك على ذلك؟ أن رجلا أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له إن أبي لا يستطيع أن يستوي على الدابة أفأحج عليه؟ قال نعم. والمعنى لا يستطيع أن يستوي على الدابة لأنه مريض ما يقدرش، فإنه تجوز عليه هذه المسألة. نعم نعم متى؟ السائل يسأل أنه من جيت من المدينة جاء من المدينة وأنه نوى عمرة على أمه ميتة ولا حية؟ ميتة، وجاي داير العمرة على نعم. أنت منين مشيتي كنتي في الميقات المكاني أمر عالي، منين جيتي؟ واش ناوي تحج؟ ليك ما عمرك حجيتي. ومنين كنتي في المدينة اش من انواع ديال الحج؟ واش نويتي باش تحج بالتمتع؟
بالعمرة بالحجة. أي أردت أن لا ماشي القران بالتمتع. إذا أنت لا يمكنك باش تدخل العمرة ديالك انتيا مع عمرة أمك في آن واحد. أنت الآن العبادة ديالك الخاصة ربما أنت سألت غادي نقول لك شنو هو، أنا عرفت شنو كتقول. ربما أنت سألت ومشيتي في الآبار ديال علي وبغيتي تعتمر على أمك جلست. إذا أنت راك خلطتي لي الأمور، ولهذا أنا شوف، ولهذا أنا لن أجيب أحدا حتى يكون هو حاضر. أنت دابا درتي العمرة ديالك على نفسك ما كاين حتى مشكل، ولكن كنقول بديتي واش درتيها خرجتي مشيتي للمسجد عائشة ودرتي عمرة، واش درتي طواف النافلة؟ ايوا كيفاش درتي العمرة على أمك؟ عاد بغي يديرها هنا سيدي. هذه المسألة راه ما زلت في الحج بالتمتع، لا يجوز لك أن تدخل عمرة غيرك على عمرتك. وهذا التمتع لو لم يكن الهدي ما تمتعت بهذه المسألة. إذا خاصك تبقى على حللت من العمرة وتبقى متصلا بالله سبحانه وتعالى بالذكر، بقراءة القرآن، بالصلاة في الحرام، كذلك بالمسائل على أنك تمشي وتجلس واحد المدة طويلة وأنت تنظر إلى الكعبة، لأن النظر إلى الكعبة فهي عبادة، ومن عود عينيه على النظر إلى الكعبة لم يتطرق إليه ضعف البصر. إذا خاصنا نجلسوا ونعتكفوا واحد الوقت هذا، لأنه معنا نعيش حياة روحية في هذه الفترات. أي تجردنا من الماديات، تجردنا من المال، تجردنا من الأسرة، تجردنا من مشاكل الدنيا. خاصنا لابد أن نغتنم هذه الفرصة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال اغتنم خمسا قبل خمس. إذا أن تغتنم هذه الفترة حياتك قبل موتك. هذه الحياة هذه أنا أسميها حياة، لأن الحياة الروحية تدب في جسدك، هي الحياة اللي هي أولى، لأن أنت في اتصال مع الله عز وجل، وأنك تشبه الملك، غير أن الملائكة تختلف عنك، لا تأكل ولا تشرب ولا تتناسى. فإذا لابد للإنسان أن يبقى متصلا بالخالق سبحانه وتعالى. لسانك لا يفطر، أي ما تسمى بالعبادة القولية. أنت في ذهابك سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله، وأن تكثر بالصلاة والتسليم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكذلك لا بد على أنك تستحضر بأن النبي صلى الله عليه وسلم كان في هذه البقعة، وتستحضر بأن هذه البقعة تضم أول بيت، كما قال الله سبحانه وتعالى إن أول بيت وضع للناس الذي بمكة مباركا. ثم تستحضر كذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان بمكة، وكان يحب مكة محبة لا تساوي محبة، ولو أنه لو لم يخرج منها قهرا ما خرج. فإذا تكون وهنا الإنسان لابد أن يغتنم هذه الفرصة. لماذا؟ لكي يحصل على الحسنات، وكل حسنة ب100,000 حسنة. إذا لابد أن يكون رصيدك بهذه الحسنات، وهذا الرصيد لا يوازيه لا رصيد لا أورو ولا دولار ولا أي شيء، الحسنات. أي لابد أن تكثر قراءة القرآن، لأنه كان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ألا أقول ألف لام ميم حرف
ولكن ألف حرف ولام حرف وبكل حرف 10 حسنات. الآن عندما تقرأ القرآن هنا بكل حرف 100,000 حسنة. تصور معي إذا ختمت القرآن بمكة فكم من حرف، شحال فيه صور؟ 60 صورة. فإذا شحال فيها من كلمة؟ الكلمة تتكون من أحرف، والحرف 100,000 حسنة. حتى قال علماؤنا على أنه من قرأ القرآن، لأن إذا قرأ القرآن تكلم مع الله عز وجل، لأن العلماء يعرفون القرآن بأنه كلام الله المنزل على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، أنك تتكلم مع الله عز وجل، تتكلم معه وأنت مأجور بكل حرف 100,000 حسنة. وكذلك أن تقرأ القرآن في المصحف، لأن علماءنا قالوا من قرأ القرآن في المصحف كذلك النظر إلى هذا الحرف ب100,000 حسنة. وقال كذلك من عود عينيه على قراءة القرآن في المصحف لا يتطرق إليه ضعف البصر. لماذا ضعف البصر؟ لأن هذه الحواس تضعف بالمعصية، فمن عود عليه النظر على ما حرم الله عليه سرعان ما يتطرق إليه ضعف البصر. ولهذا رجل عاش أكثر من 100 سنة وما زال على شبابه، وسئل ماذا عملت حتى بقيت على شبابه؟ قال حفظت جوارحي في صغري فحفظتني في كبري. إذا كاين شي سؤال آخر قبل؟ نعم سيدي. نعم الحاج. السؤال ايش عندك؟ نعم. نعم. صليت ركعتين. يرجع لك الحاج. انا غادي نمشي معك في العباده، خلي مشى معايا ودفع لي انك درتي في طواف العمره درتي 6 اشواط ما كملتيش الساعه. كيف بعيده؟ الله يرضى عليك الحاج، الله يرضى عليك. لانه شوف راه من شرائع على الله. واش يقول لي انا جائزه وغادي نحمل الوزر ديالها؟ راه الامام مالك سئل عن 40 سؤالا اجاب عن 4 وما قال 36 ما اجاب عنها. وقال من قال لا اله الا الله الله ماذا يدري؟ راه لو لم يكن الرسول صلى الله عليه وسلم من كتم علما الجمه الله بإجابه من الله ما اتينا الى هذه المسائل، فناتي الى